لان الانسان اللي بينكر الجميل وبينكر الافعال الحلوه بينكرها على طول، لدرجه انه بينكرها مع اهله. نركز في الكلمتين دول، الانسان اللي بينكر الحاجات الحلوه اللي بتتعمل له بينكرها على طول، لدرجه انه ممكن ينكرها من اهله، فطبعا بتبان في الخطوبه. اهلا بيكم، معاكم احمد الحارس، وهنا بنتكلم عن ازاي تحسنوا من العلاقه كل يوم عن اللي قبله. استمتعوا بحلقه النهارده. بيقولوا آفة حارتنا النسيان. تمام. احنا دلوقتي بقت آفة علاقاتنا النسيان. احنا بقينا بننسى المعروف اللي بيتعمل فينا. ماشي، جميله دي. وساعات بيبقى الصح عشان العلاقه تستمر ان احنا ننسى او نتغاضى عن اللي الطرف التاني بيعمله او نسامح بعض. احنا فعلا بقت آفة علاقتنا النسيان والانكار الجميل. كنت لسه هقول لك، هي بقت الآفة نسيان الحاجات الحلوه. بقينا بنفتكر الوحش وما بنفتكرش الحلو. لو حصلت حاجات كتير قوي قوي حلوه، اول ما تيجي حاجه وحشه بنفتكر الحاجه الوحشه ونسيب الحاجات الكتير الحلوه. ففعلا دلوقتي بقى موجود ده، لان بقى عند الناس اولا المشكله الكبيره المقارنه مع كل اللي بيحصل حواليهم، فتملي حاسين بعدم الرضا. ثانيا بقى عند بعض الناس استحقاقيه غير منطقيه، وبقول بعض الناس هنا لان انا مش عايز اختص حد بعينه. الاستحقاقيه بقت متبادله، انتشارها اكتر في حد من الاثنين، ولكن الاستحقاقيه بقت موجوده عند الناس، اللي هو دائما وابدا انا استحق. فعشان كده لما بيحصل حاجه كويسه قليلا ما يتذكر الناس، ولما بتحصل حاجه وحشه كلنا بنقعد نفتكرها. طب ليه ممكن ما نقولش ان تأثير الحاجات الوحشه اللي بتحصل بيبقى بتعلم اكتر من تأثير الحاجات الكويسه؟ والحاجات الحلوه ليه ما بتعلمش؟ طيب انا ما عنديش مانع ان في حاجات ممكن تكون وحشه لدرجه ان هي لا تنسى، ما عنديش اي اعتراض على ده، لكن ليه تملي الحاجات الوحشه هي اللي بتعلم والحاجات الحلوه عمرها ما بتعلم؟ حتى لو كانت الحاجات الحلوه الليفل بتاعها عالي جدا جدا جدا، ليه ما بتعلمش؟ هو ده دائما من كتر مثلا ما الناس متعوده على الحاجات الكويسه اللي بتحصل من مين؟ فما بقيناش بنحس بيها. ما هو لو فعلا اللي انت بتقوليه ده حقيقي، يبقى احنا لو هنكلم الناس هنقول لهم ما تعملوش حاجات حلوه كتير عشان ما يتحسش ان هي منتشره وموجوده على طول، ولكن اعملوا شويه حلو وشويه وحش عشان تبقوا حلوين. ده في اتجاه كده، فكره التنويع، ان انت مش طول الوقت بيستندوا بكده ان ساعات احنا الناس ما بتحسش بهدومها غير لما بتخلعها. تمام. لكن هي طول ما هي لابساها هي مش حاسه بيها. حلو قوي اللي انت بتقوليه ده. او احنا بنألف النعمه بقى. الله ينور عليكي. ان الانسان يألف النعمه او ينكر الجميل، ده في حد ذاته هو المشكله. الشخص ده هو المشكله، مش المشكله في ان انا بعمل حلو ولا مش بعمل. لان الانسان اللي اساسا بيقدر النعمه، والله لو نعمه صغيره جدا جدا بيكون حاسس بقيمتها. اما الانسان اللي ما بيقدرش النعمه، لو جبت له ايه بالذي تملي مش راضي. عشان كده انا في الاول قلت لك ايه؟ ان اكبر مشكله بتخلي الناس مش راضيين هي المقارنه. احنا دلوقتي بقى كل الناس بتقارن حياتها بكل الناس، بايا كان الظرف، بايا كان الاختلاف، بايا كان المكان. ما بقاش حد عايز يشوف حياته عشان يقيمها في حد ذاتها، لا، بقت الناس بتقيم حياتها بالمقارنه مع ناس تانية. والمشكله ان هم لما بيجوا يقيموا بالمقارنه مع ناس تانية ما بيكونوش عارفين عن الناس التانية غير القشره. ساعات بيبقى غصب عننا. انا قاعده ماسكه الموبايل شايفه ناس مبسوطه وناس حياتها حلوه وبيوت شكلها كويس وناس معاهم، ما انا غصب عني برضه. خلاص انا ما عنديش اي مانع ان انا انت حاسبني لما ده يترجم، لكن انا ما بيني وما بين نفسي غصب عني. طب خلاص انا خايف عليكي. مش المفروض ان انت مراتي اللي انا خايف عليها؟ انا خلاص هقول لك بلاش موبايل، لان ده بيأثر عليكي نفسيا. مش انت بتقولي ان انا بكتئب؟ يعني. بالظبط. مش انت بتقولي بكتئب وببقى تعبانه وببقى خلاص انا مش عايزك لا تعبانه ولا مكتئبه، سيب الموبايل. لكن في الوضع اللي احنا فيه دلوقتي بقى من الصعوبه ان انت تقدري تستغني عن الموبايل. فبطبيعه الحال الانسان ايده بتروح. يبقى احنا عايزين يكون عندنا القدره ان انا ما قارنش حياتي باي حياه تانية، لان دائما وابدا في حياه احسن. خدوا الكلمه دي على استقامتها يا جماعه. دائما وابدا في حد احسن منك، ايا كان الليفل بتاعك ايه. اللي حاله يدوب على قده، في اللي احسن منه اللي ممكن نسميه متوسط، في اللي احسن منه اللي اعلى من المتوسط، في اللي احسن منه اللي ممكن نسميه ميسور، في اللي احسن منه اللي نسميه غني، في احسن منه اللي نسميه مليونير، في ملياردير، في مالتي مليون، في 100,000 حاجه. فدائما وابدا لو انا هحط نفسي في المقارنه عمري ما هرضى. عشان كده من الكلمات اللي الناس بتقولها تملي يقول لك ان المقارنه هي حرام السعاده. المقارنه حرام السعاده. اكتر حاجه ممكن تشيل السعاده منك انك تقارن. فعشان كده لما بيحصل المقارنه دي بيكون نتيجتها ان انا دايما حاسس بعدم الرضا. فلما باجي افتكر للطرف الثاني افعاله
بما اني حاسس بعدم رضا، اكيد لما هاجي هفتكر الحاجات اللي بتدعم احساسي بعدم الرضا، فبفتكر الحاجات الوحشه، ما بفتكرش الحاجات الحلوه. لكن المفترض ان انا احاول اركز على حياتي، اشوف الجوانب اللي فيها كويسه، لان لا قدر الله اذا حد حياته كلها وحشه يبقى القيامه بكره. لان لما الدنيا تبقى الطبيعي فيها ان كل حاجه في الحياه وحشه يبقى في حاجه غلط. وما اعتقدش ان في حد على وجه الارض يقدر يطلع يقول انا كل جوانب حياتي وحشه، لان سبحان الله اللي في نظرنا، الناس اللي في نظرنا احنا فعلا حياتهم وحشه في كل حاجه، الناس دي بيبقى عندها القدره ان هي تشوف الحاجه الحلوه في حياتها، ولما نيجي نتكلم معاهم بنحس برضا. اختبارهم صعب وبيبقى حاجات كتير قوي احنا ممكن لو اتحطينا فيها ما نقدرش نتحملها، ولكن الناس دي هي اللي ممكن تعلمنا. طب هل الصح ان الطرف يفكر التاني لو الطرف التاني نسى، ولا ده هيبقى نوع من انواع المعايره؟ ما انا كنت لسه هقول لك هيفكروا ازاي، لان في فرق كبير قوي ما بين ان انا اجي افكر حد اللي هو طب يعني انت ناسي لي كذا، يعني فرضا لو واحد بيفكر مراته يقول لها يعني انت نسيتي لي كذا، نسيتي لي لما حصل كذا انت بتعايرني بقى. ما انا لسه هقول لك اهو، لما بقول لها نسيتي لي انا بفكرها، انا لو عايز اعايرها هقول لها ايه، ده انا اللي عملت لك وعملت لك وعملت لك. عشان كده انا بقول لك الطريقه هنا ممكن تبقى مختلفه. لما باجي اكلم حد مهم عندي، او لما باجي اعاتب حد، بقولها له بطريقه اللي هو افتكر لي كذا، يعني انت دلوقتي اول مثلا ما سمعتي عني كلمه وحشه نسيتي كل الكلام الحلو اللي انا كنت بقوله، نسيتي الافعال الكويسه اللي انا كنت بعملها. اول ما سمعتي حاجه مش كويسه، يعني ممكن او نفس اول الكلام ما صدر يتقال مني بس يتقال بالظبط، او اول ما صدر مني فعل مش كويس، نسيتي لي كل اللي انا عملته. الكلمه بتاعت نسيتي لي دي بتستدعي في دماغ الطرف اللي قدامي ايه، افتكر حاجه. لكن لما باجي اقول له انا بقى اللي هو افكره زي ما انت بتقولي، ممكن توصل له ان انا بعايره، لا ده انا عملت وعملت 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 وعملت، لا مش يعني ده ما بالضروره يعتبرش اخدها في ضعف السكه لما دي. اقول لحد وانت نسيت لي ان انت كذا؟ لا بالعكس، ده انا ما زلت باقي عليه. فعشان كده بحاول افكره، لان الانسان بطبيعته نساي، انسان اساسا جايه من النسيان. فممكن الطرف الثاني يكون بسبب ايا كان، بسبب حتى اقول ايه، بسبب وسوسه شيطان، بسبب ساعه غضب، بسبب صديق او صديقه ممكن ينسى، اللي هو مش مركز على الحاجه الحلوه. فلما باجي انا افكره من باب العتاب، ان انا بقول للشخص اللي قدامي افتكر لي كذا، دي مش ضعف، بالعكس ده انا بقول له انا ما زلت باقي عليك يا بنت الحلال، انا ما زلت باقي عليك يا ابن الحلال، انا ما زلت باقي عليك، انا بفكرك بس ان انا عملت كذا، شوف لي الحاجه الكويسه زي ما انت دلوقتي بتشوف الحاجه الوحشه. لان زي ما انت قلتي في بعض الاحيان بيبقى العلاقه اساسا عايزه تمشي، بس واقفه على ان حد يتسامح في حاجه، اللي هي نعدي لبعض. بالمناسبه الطرفين لازم يعدوا لبعض، الاختلاف كله ايه، ان الناس دلوقتي بقت بتطالب ان اللي يعدي هي الحدود او الخطوط الحمراء، مش الحاجات الطبيعيه اللي بتحصل بين البشر. فتلاقي واحد جاي بيقول المفروض ان هي تعدي لي ان انا قليل الادب، ان انا لما بتعصب بشتمها، لا مش المفروض ان هي تعدي لك كده. المفروض تعدي لك ان مثلا انت كنت وعدها بحاجه وما عملتهاش، ان انت كنت قايل لها ان انا هعمل كذا وطنشتها، ان انت نسيت حاجه كانت هي قايله لك ان محتاجاها، انت ده ممكن تعديه لك ولا يهمك، ما انت بتعمل لنا كتير. على الجانب الاخر برضه هو المفروض ان هو ما يعدلهاش ان صوتها عالي او ان هي مش بتحترمه، لكن يعدلها ايه، النهارده تعبانه والله مش قادره اعمل كذا، بقول لك انا كنت وعداك ان انا هعمل الحاجه الفلانيه بس بعد اذنك ايه اجلها لي شويتين، انا مش قادره ان انا اعمل كذا، نسيت. ايا كان من الحاجات العاديه هي دي اللي ممكن في ناس ماشيه بكونسيبت ما تفوتش الصغيره علشان ما نوصلش للكبيره. يعني في ناس تقول لك انا مش هستنى لما الصغير ده يحصل، لكن انا لو واقف على الصغير يبقى مستحيل تعمل الحاجات الكبيره. لا خالص، هي مستحيل تكمل معاك بس لان هي مش ملاك، انت مش عايز تعدلها الصغير. انت معتقد ان هي مش هتغلط. لو انت معتقد ان انت متجوز ملاك، او لو انت معتقده ان انت متجوزه ملاك، فانتوا الاثنين عايشين في الوهم، انتوا مجانين. مراتك هتغلط، جوزك هيغلط، دائما، لكن الفرق الغلطه ازاي، ولما بيغلط بيعملوا ايه. يعني مثلا انا قطتي جمل وغلطتي كبيره، خلاص خد جملك واتكل على الله. لان لو انت هتساوي ما بين الحاجه الصغيره والكبيره يبقى انا مش هيفرق معايا، انا ممكن ازعلك على كل الاصعده بقى. يعني حد مثلا لو جاي بيقول انا الغلطه الصغيره زي الغلطه الكبيره، لو حد جه قال لي انا كده، طب انا مش هفكر اعمل الصغيره بقى، ما الاثنين واحد صح، خلاص انا هديك في الكبير واخبط معاك في الحقيقة. بيدي الكبيره الغلطه الصغيره، طب لما تغلط بقى في الغلطه الكبيره هيبقى الرد ايه؟ لا هي ما هو لما هو يساوي ما بين رد فعله في الاثنين يبقى انا مش هيفرق معايا بقى انت بتعمل ايه، لان انا عارف ان رد فعلك في الاثنين هيبقى وحش صح. خلاص يبقى انا لما حاجه اعمل مش هعمل الصغير، ما انت كده كده رد فعلك وحش. فالمبدا يعني ده ما بيخليش ان الطرف يخاف او لا، هو ما انا لو في انا لو في علاقه قايمه على اني خايف، انا ايه اللي معادني؟ يعني هل ينفع ان الراجل يبقى قاعد مع مراته وهو خايف من رد فعلها؟ ينفع ان الست تبقى قاعده مع جوزها وهي خايفه من رد فعله؟
ان اللي بيخليني احترمك اني خايف منك؟ عشان مش عايز صداع ومش عايز وجع دماغ ومش عايز ما هو ده ضغط يقلب نفسي. بنكد. ما هو ده ضغط نفسي. ومش عايز لو وصلت ان ساعات الناس بتكذب علشان بس تريح دماغها، لان عارفه ان هي لو قالت الصراحه او ان هي ده هيتفتح عليها بيبان. حلو قوي قوي، وانا معاكي في اللي على بتقوليه. ايه بقى؟ انا خلاص. بس دي غلطه مين؟ غلطه الطرف اللي وصل الطرف ده لده. خلاص يبقى احنا نشيله غلطته. احنا نقول له من دلوقتي ان اللي انت بتعمله ده هو اللي غلط. نقول له من دلوقتي ان انت اللي بتدفع الناس بافعالك ان هم يتصرفوا معاك بطريقه معينه. مش معنى كده ان تصرفهم بطريقه معينه هيعفيهم من الغلط لو هم غلطانين، لكن في نفس الوقت انت مش معفي، انت برضو لازم تشيل من الكلام ده. انت المفروض ان انت تبقى بتتعامل بالطريقه الصح. ما ينفعش ابدا ان انت كل حاجه عايزها انك تحط الطرف الثاني تحت ضغط. لا اوعي تزعليني عشان انا قطتي جمل. لا اوعي تزعلني عشان انا ما بعديش الصغيره. طب خلاص، انا كده كده لو هبقى في وضع زي ده هقول عليا وعلى اعدائي. ما انت برضو انت عندك كرامه ومش عايز ان حاجه تعدي وان كل حاجه صغيره زي الكبيره. طب ما انا نفس الكلام، انا برضو عندي كرامه ومش عايز حاجه تعدي والصغير زي الكبير. فهنلاقي نفسنا بدل ما تبقى العلاقه ان احنا الاثنين عايزين نكون مرتاحين وبنحاول نريح بعض، احنا الاثنين دخلنا في حرب. انت هتدوس لي على طرف انا هطيرك من على وجه الارض. انت هتدوسي لي على طرف انا هطيرك من على وجه الارض. طب وبعدين؟ انتوا كده مش فاهمين يعني ايه جواز. انتوا كده ما ينفعش اصلا ان انتوا تتجوزوا. انتوا غير مؤهلين ان انتوا تتجوزوا. انتوا ما تعرفوش يعني جواز. انتوا زي الاطفال الصغيرين اللي حاطين اللعبه بتاعه ان يكون مربوط في رجليهم بالونه، وانتوا الاثنين عمالين تفرقعوا البالونه بتاعه بعض. كل واحد رايح عايز يتك عشان حاجه تعمل مشكله، والتاني بيقول له نفس الكلام ان انت لو قربت مني انا هعمل واسوي. طب وبعدين؟ هل حوار النسيان الحاجات الكويسه ده بيبقى من ضمن الحاجات اللي ممكن تبان في الخطوبه؟ طبعا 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 طبعا، لان الانسان اللي بينكر الجميل وبينكر الافعال الحلوه بينكرها على طول، لدرجه انه بينكرها مع اهله. نركز في الكلمتين دول. الانسان اللي بينكر الحاجات الحلوه اللي بتتعمل له بينكرها على طول، لدرجه انه ممكن ينكرها من اهله. فطبعا بتبان في الخطوبه. مستحيل ان هي ما تبانش في الخطوبه. ده الطبيعي في طبع الشخص ده، لان هو بيتصرف كده دائما سواء راجل او ست. الشخص ده دائما بينسى الحاجات الحلوه ويركز على الحاجات الوحشه. هو انسان سلبي بطبعه او هي انسانه سلبيه بطبعها، بتبص للحاجه الوحشه وما بتشوفش الحاجه الحلوه. يعني من ضمن زي ما بيقولوا على كده الريد فلاجز في الخطوبه ان لو تم نسيان الحاجات البسيطه اللي بتتعمل. لا ده مش قصدي البسيطه، قصدي الحاجات اللي في حد ذاتها حلوه مهما اتعملت ما بتتقدرش ولا بتتشاف. ولما حاجه واحده وحشه بتتعمل سواء صغيره او كبيره بتتبروز. لا الانسان اللي زي ده هيفضل مستمر دائما. الانسان اللي ما عندوش تقدير للناس بقول لك بيعملها مع اهله. اهله اهم منك على الاقل في فتره الخطوبه. لا الاهل المفروض ان هم اقرب، فما بالك لو ما بيعديش لاهله هيعدي لك انت؟ ما بالك لو ما بيعديش الكلام ده لاهله هيعدي لك انت؟ لا طبعا. فخلي بالكم من الحاجات دي، لان ما ينفعش ابدا ان انا ادخل في علاقه باينه من الاول ان الطرف الثاني ما بيقدرش الافعال. لان الجوازه في حد ذاتها عباره عن افعال. ايه اللي في الجواز الناس بتعتمد عليه، الكلام ولا الفعل؟ لا الفعل طبعا. بالظبط كده. يبقى انا لما اكون داخل غير اسهل منه. الله ينور عليكي. يبقى انا لما اكون داخل علاقه اساسها قائم على الفعل والطرف الثاني بيقول لي انا ما بقدرش افعال، طب خلاص انا ايه اللي هيجبرني عليك؟ انا ايه اللي يقعدني معاك اصلا؟ خلاص خد بعضك واتكل على الله. يبقى انا بدور على حد بيقدر. عدم التقدير ده بعد الجواز يبقى انا كان قدامي كنتش بتقدر قبل الجواز وكنت بعديه وفي الخطوبه وكنت بعديه. بالظبط كده. عشان كده تملي انا من اهم الفترات اللي بنتكلم عنها هي فتره الخطوبه. ركزوا في كل الافعال اللي بتحصل. اللي مش بيقدرك دلوقتي مش هيقدرك بعدين. اللي بيحبك دلوقتي هيحبك اكتر بعدين. اللي بيعاملك كويس دلوقتي هيعاملك احسن بعدين. عارف ان في ناس تملي بتقول لا ده بيكونوا بيكذبوا وبيعملوا يعني اللي انا بتكلم فيه اولا ده الحاله الطبيعيه بتاعه البشر. ثانيا ما تقوليش ابدا ان انت تم خداعك. العلامات بتبقى موجوده في الخطوبه. انا ما بحبش حته ان الطرف تملي يكلمني من مبدا الضحيه. على النقطه ديت ان فتره الخطوبه يعني فتره الخطوبه لو نقول ان هي بتكشف بنسبه قد ايه من البني ادم. انا همشي معاكم ان في 20%، نقول 80%. انت شفت من الشخص ده 80% من الحاجات اللي تخليك تقرر تكمل ولا لا. من ال80 اللي انت شفتهم كان في حاجات انت مش عايزها وقررت تكمل. خلاص يبقى بعد كده لما الحاجات دي تكبر ما تلومش غير نفسك او ما تلوميش غير نفسك.
ما ينفعش ابدا تيجي تقولي لي ده بعد الجواز ما بقاش بيحترمني. طب هو كان بيعاملك ازاي في الخطوبه؟ لا ده كنا كان لما بيمد ايده بنتخانق عليها كان في قليل الخطوبه. الادب لا قدر الله زي ما انت بتقولي بيمد ايده. طب او انت كان عايزه ايه؟ ما بيتعصب، بس كان طب انت عايزه بيصالحني ايه؟ بطريقه كنت بنسى يعني، كان بيجي لي طب تحت انت عايزه البيت ايه بقى؟ وبيصالحني، فكان خلاص الموضوع بيعدي. يعني انت شفتي الكلام في الخطوبه، انت نفس الكلام. انت ما ينفعش تيجي تقول لي ان هي ما بقتش بتحترمني بعد الجواز. طب هي كانت بتعاملك ازاي في الفتره بتاعه الخطوبه؟ ده انا لما كنت بقول لها على حاجه كانت بترد عليا ردود مش كويسه. طب وانت كنت بتعمل ايه؟ كملت عادي. طب ما هي نفس الكلام. اتكلمت اساسا معاها في حقوق الراجل ايه؟ قلت لها هي حقوقها عليك ايه عشان تبقوا انتوا الاثنين فاهمين ايه اللي هيحصل؟ لا. فخلاص انت جاي بتلوم مين دلوقتي؟ مش معنى كده بقول للمره الثالثه ان مفيش ناس بتكذب، لا في ناس بتكذب. اللي انا بقوله ان في حاله ان في ناس بتكذب انت برضو بيبقى قدامك العلامه، انت اللي بتغمض بمزاجك وترجعوا تقولوا مرايه الحب عاميه وانا ما شفتش وانا ما عرفتش. لا انتوا بتكذبوا على نفسكم. والدليل المجتمع اللي حوالينا. ما ينفعش ان احنا نعيش او نتوقع ان احنا عايشين في يوتوبيا الناس كلها بتعمل ما اعرفش ايه. لا، في ناس بتكذب وفي ناس بتخدع وفي ناس بتغش طبعا. لكن في نفس الوقت في ناس بتشوف الغلط وبتتغاضى عنه. في ناس بتكون عارفه ان العلامه دي ممكن توديهم في 60 داهيه بعد كده وبرضه بيقرروا يكملوا. عشان كده اللي انا يعني بقوله ان حتى فتره الخطوبه بتوضح. النسيان وانكار الجميل ده بيبان في بيبان والله العظيم، بيبان مع الاهل نفسهم. بيبقى باين في كل الافعال. الانسان اللي ما عندوش تقدير لافعال الناس بيبقى باين في كل حاجه. لما حد بيجيب له هديه ما بيقولوش شكرا، بيقول له عادي، ما هو اصل النهارده عيد ميلادي وانت المفروض تجيب. هو انت عملت ايه يعني؟ بالظبط. انت عملت ايه؟ لا او دايما يعني في ناس بتبقى مهما اتعمل لها بتبقى شايفه ان هي تستحق اكتر. عشان كده قلت لك في الاول ايه؟ ان الاثنين اللي بوظوا الدنيا دلوقتي المقارنه والاستحقاقيه المزيفه. لا انا استحق اكتر. طب انا عملت لك ده قول لي شكرا. لا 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 لا، انا استحق اكتر. ايا كان انت بتعمل ايه انا استحق طب اكتر. هل الاستحقاق هنا مش ان الشخص يستحق قيمته لنفسه، لا، استحق ان انا زي ما بعاملك كويس يبقى انا استحق ان انت تعاملني بنفس المعامله اللي انا بعملها لك؟ انا معاكي في حته ان لو انا بعاملك كويس المفترض ان انا متوقع منك معامله كويسه لاني بعاملك كويس. لا، انا استحق ان انت تعاملني كويس عشان انا بعاملك كويس. لو انا بعاملك وحش وانت عاملتني وحش حقك. لا خالص. ما هو انا اللي بيقول كده تعاملني غصب عنك لان انا بعاملك كويس. ايوه، اللي بيقول انا استحق ده ما بيكونش بيفرق معاه اللي انت بتقوليه. اللي بيكون بيقول انا استحق لما بيعامل هو وحش بيقول لك برضه انا لا استحق ان انت تعاملني وحش حتى لما هو بيعامل وحش. عشان كده الطرف اللي اساسا بيتعامل مع الناس بالحسنى لما بيجي يكلمهم ما بيقولوش انا استحق، بيقول له ينفع بعد ما انا اعمل معاك كده تعمل معايا كده؟ الالفاظ يا جماعه والله بجد ركزوا في الفاظ الناس. الالفاظ بتبين ما وراء الكلمات. في نوايا بتطلع في الكلمه. انا ممكن اقول نفس الكلمه بس يكون اللفظ بتاعها اللي انا اخترته يبين ان الخوف على مصلحتك، واقول حاجه بنفس المعنى وتكون مبينه ان انت طز فيك. نفس الكلمه. عشان كده الانسان اللي كل حاجه بيقول انا استحق انا استحق انا استحق، ده انسان، يلا نقول الكلام اللي بيضايق الناس، ده انسان نرجسي. والناس اللي فعلا عندهم من النرجسيه بيتهموا كل الناس ان هم نرجسيين. لا دي كلمه بقت كلمه سيئه السمعه. ترندي بقت ماشيه ترند. ان اي حد مش ماشي على مزاجي يبقى هو نرجسي. مع ان اللي بيقول الكلمه دي بيكون دايما بيقول انا استحق، انا استحق ان يتعمل لي، انا استحق ان يتخلى لي، انا استحق ان مش عارف ايه. في حقيقه الامر ان اغلب الناس اللي بتقول على الناس ان هم نرجسيين في حقيقه الامر هم اللي نرجسيين، بس بسبب ان هم نرجسيين وشايفين ان هم محور الكون هم مش شايفين الكلام ده. فتيجي هي تقول له لا انت المفروض تعمل لي وانا استحق ان انت تعمل لي. في الحقيقه انت لا تستحق اي شيء. ايه الفرق ما بين الاستحقاق وان الواحد يبقى عارف قيمه نفسه؟ الله ينور عليكي. اجمل سؤال اتقال في الحلقه دي. الفرق ما بين الاستحقاقيه ومعرفه قيمه النفس ان انا بكون عارف قيمه نفسي في وجود الناس او عدمها. اللي بيكون حاسس بالاستحقاق بيكتسب قيمته لنفسه من افعال الناس، لكن اللي عارف قيمه نفسه افعال الناس ما بتفرقش معاه. يعني لو حد قيمته قدام نفسه هو عارف ان هو ايوه سواء بقى كويس حد عمل او حد عمل، انا بقول لك حد عمل له، حد ما عملوش، حد قال له، حد ما قالوش، لا انا عارف قيمه نفسي. لكن بتاع الاستحقاقيه ما بيحسش بالقيمه غير لما الناس تعمل له. فعشان كده دائما وابدا بسبب ضعفه النفسي بيطلع يقول انا استحق. التاني اللي عارف قيمه نفسه التاني اللي عارف قيمه نفسه ما بيقولش الكلمه دي ابدا. انا كده كده عارف. انت عملت جزاك الله خير، ما عملتش ما قللش من قيمتي حاجه. انا كده كده عارف قيمه نفسي. فالاستحقاقيه حاجه ومعرفه قيمه النفس دي حاجه تانية خالص. اللي بيبقى عارف قيمه نفسه عنده من الثقه ان مش كل شويه يقول اعملوا لي. لكن اللي حاسس باستحقاقيه مزيفه دائما وابدا بيطالب الناس ان هي تعمله، لان هو اساسا من جواه عارف انه لا يستحق اللي هو بيقوله. دي الحقيقه. يعني الاستحقاق وهم
طبعا الثقه هي معرفه قيمه النفس اللي انت بتقولي عليها. ان انا اعرف قيمه نفسي، واعرف ان انا سواء بقى باللي انا بعمله او بقدمه، ومش كل شويه من بقى، ومش كل شويه بحتاج ان انا اقول انا استحق، لان انا فعلا من قيمتي انا عارف ان انا استحق، فمش بحتاج ان انا اقولها. طب احنا هنا ساعات بنبقى عايزين الشخص يعاملنا على ان احنا نستحق. تمام، يعني عاملني على اني بستحق. بس ما ببقاش عارفه اوصلها له ازاي. حلو قوي التوصيل البسيط قوي، ان انا عامل الطرف الثاني ان هو كمان يستحق. ما هو هيسوق فيها. يبقى انت عايزاه يعاملك ليه ان انت تستحق؟ ما انت كمان هتسوقي فيها. يعني هو هيسوق فيها، ما انا لو انا عاملته. انا عاجبني قوي الرد ده. ما هو هنا بقى، ما هو انت جايه بتقولي انا عايزاه يعاملني على اني استحق. تمام، انا مش هقعد كل شويه اقول له انا عايزه انا عايزه انا عايزه، من هو غير ما اقولها له، صح كده؟ طب ما تعامليه ان هو كمان يستحق من غير ما يقول لك. اول كلمه انت رديتي قلتي ايه؟ ما هو هيسوق فيها. خلاص، طب ما هو كمان لو عمل معاكي كده ما انت هتسوقي فيها. هي الموضوع بسيط لدرجه ان الناس هي اللي بتعقده. اعمل الحاجه لانك مش منتظر، اعمل الحاجه لان ده اللي المفروض تعمله. فلما انت اول كلمه تقوليها لا ما هو هيسوق فيها، خلاص يبقى انت فعلا لا تستحق ان هو يعاملك كده، لان انت مش عايزه تعامليه بنفس الطريقه. العلاقات عباره عن حاجه متبادله، مفيش علاقه بتمشي في اتجاه واحد. انا بعاملك كويس عشان منتظر ان انت كمان تعامليني كويس. لا، ده بيتقال دلوقتي انت تعاملني كويس علشان انت بتحبني، فتعدي لي الزلط، فتتقبل مني كل حاجه، فتديني فتحبني بعيوبي اكتر من مميزاتي. أيوة. ما هو ده كده، ده في الجنين ان شاء الله. ولو انتوا عايزين اللي بيقولوا يعني الكلمه دي، لو انتوا عايزين كده خلاص روحوا اقعدوا بقى في جزيره لوحدكم كلكم شايفين ان انتوا تستحقوا، وشوفوا هتتعاملوا ازاي. تعالي كده نتخيل السيناريو الخيالي ده. احنا جمعنا في جزيره واحده كل الناس اللي شايفه ان هي تستحق ان كل الناس يعملوا لها، وهي مش مطالبه تعمل اي حاجه. هل هيعرفوا يتعاملوا مع بعض؟ او ان هي هتعمل بعد ما يتعمل لها؟ لا. حلو معاكي. هل هيعرفوا يتعاملوا مع بعض؟ اكيد لا، لان كل واحد هيبقى مستني التاني يعمل له. الله ينور عليك. هتقف. يبقى انتوا في حد ذاتكم مش الحاله المثاليه اللي احنا عايزين نوصل لها. بل بالعكس، ده انتوا الحاله اللي احنا مش عايزين نوصل لها. لان لو احنا كلنا وصلنا لنفس الحاله بتاعتكم مفيش حد هيتعامل مع التاني. مفيش حد هيتعامل. ما انا قاعده مستنيه اللي قدامي يعاملني، واللي قدامي مستنيني انا اللي عامله، فالدنيا وقفت. كلنا قاعدين. يبقى انتوا غلط ولا صح؟ لا، انتوا كده غلط. السيناريو بتاع الجزيره ده من ابسط السيناريوهات اللي بتبين الحاجه اللي انا عايزها ينفع تتطبق ولا لا. حط نفسك في جزيره فيها كل الناس بتتصرف زيك، وقول لي ايه النتيجه. واحنا بقينا مصعبين الموضوع قوي. يعني في مصطلحات طلعت وحاجات. عارفه احنا ليه بقينا بنصعبه؟ وبعد كده احنا ليه بقينا بنصعبه؟ لان احنا بقينا نحاول ناخد دور مش دورنا. كل واحد لما بيرجع للدور اللي ربنا خلقه ليه بتبقى الدنيا سهله قوي. الراجل لما بيتصرف كراجل زي ما ربنا بيقول له المفروض يتصرف بتبقى الدنيا سهله. الست لما بتتصرف كست زي ما ربنا بيقول لها ازاي تتصرف بتبقى الدنيا سهله. بقى خلاص كل واحد بيعمل مفيش اي الله ينور عليك، كل واحد بيعمل اللي المفروض يعمله. عشان كده اللي حاصل دلوقتي، عشان بقى في اجندات لتبديل الادوار والغاء ادوار على حساب ادوار تانية، الدنيا باظت. فابتدى يطلع بقى المصطلحات اللي انت بتقوليها. ليه؟ لان احنا بنحاول نملى فراغ بقى موجود بسبب عدم قيامنا بادوارنا، فلازم نخترع له مصطلح جديد. فنطلع نقول ان الراجل اللي عايز يبقى بيتصرف كراجل ده راجل توكسيك، ونطلع نقول الست اللي عايزه تتصرف كست دي ست بيك مي. هو ده اللي حاصل دلوقتي. لكن الست لو اتصرفت صح والراجل اتصرف صح الدنيا بتبقى سمنه على العسل. اللي حاصل دلوقتي تبديل للادوار. ده دلوقتي بقى بيتبص للناس اللي بتبقى عايزه تمشي طبيعي كده اهوت ان انتوا اللي فيكم حاجه غلط. ايوه، ما هو انا لسه بقول لك بيتقال على الراجل. الشيم ده بيبقى على الست اللي انت لا هجيبها لك من ناحيتين. انت عايزه تسمعي كلام وعايزه. انا هجيبها لك من ناحيتين. بيتقال على الراجل اللي عايز يمارس الرجوله ان هو اللي مسؤول ده ريد كبير قوي. ده توكسيك ماسكولينيتي، صح؟ ذكوريه سامه. وبيتقال على الست اللي عايزه تتصرف كست انت بتعملي كده عشان انت بيك مي، انت عايزاه يختارك. فكلها عباره عن شيمنج، عباره ان باخد الحاجه اللي في اصلها، باخد الحاجه اللي في اصلها حلوه اللي هو واحط عليها صبغه من بره ان دي حاجه وحشه. فمنطقي انا نفسي مش هتميل ان انا اعمل ده. عليكي. لكن هي دي اتقال لي ان لا هو عايز كذا ما تبقي، هو مش عايز واحده ما عندهاش شخصيه. انت وعمالين حاجات كده. لو انا منطقي خلاص انا الله ينور عليك. انا كل يوم بتغذى بالافكار دي بالظبط. دي برمجه مجتمعيه. لما بنرجع للادوار الطبيعيه بتاعتنا وكل واحد بيقوم بدوره الدنيا بتبقى سليمه، الدنيا بتبقى سهله، بتبقى سلسه جدا جدا. فده اللي احنا بنقوله للناس، يا جماعه كل واحد يقوم بدوره، ما تحاولوش تبدلوا ادواركم مع بعض، لان الطبيعي اللي بيكون مريح للطرفين ان كل واحد يقوم بدوره. فعشان كده لو رجعنا للموضوع اللي احنا بنتكلم فيه من البدايه، لو اللي قدامك مش بيقدرك يبقى عنده مشكله كبيره جدا. ما ينفعش ان انا على طول افتكر الحاجات الوحشه
وانسى او اتناسى الحاجات الحلوه، لان مش دائما انا بكون ناسي. انا ساعات بختار بمزاجي اني اتناسى الحاجه الحلوه عشان عايز ابروز الحاجه الوحشه بسبب اني عايز اخد منك حاجه بعينها. فما ينفعش ان احنا نتعامل كده، دي مش علاقات. انتوا كده قلبتوا العلاقه لحرب، والحرب دائما لما بتكون ما بين الراجل والست دي بتبقى الاثنين بيطلعوا الاثنين خسرانين، مفيش حد فيهم كسبان. احنا مش عايزين نوصل لكده، احنا عايزين نحول العلاقه لسكن بدل ما نخليها حرب. وما ننساش ادوارنا، ما ننساش طبعا ادوارنا، دي اهم حاجه. بس نكمل الحلقات الجايه باذن الله. ما تنسوش برضو اعملوا شير ولايك وسبسكرايب، هتلاقوا اللينكات كلها في الديسكريبشن، واستنونا في حلقات جايه باذن الله. باذن الله.